قابل بيه الاسئلة المحرجه. حلو كتاب. وكل ال challenges مالتي وكل الكلمات الصعبه. باعي، ما محضر لك هوايه، بس هذولا، okay؟ 10 كلمات. بس هذول العشر كلمات راح يدمروك اليوم. اول كلمه: تراتشي. What? تراتشي. حكي. لا. هراتشي. Yes. هذه مش عربية. هذه مش عربية، هذه تركية. عربيه. عربية وعراقية. ممكن تركيه، بس عربية هي، احنا نستعملها تراتشي. بالعراق. ايه، اعطيني clue. البنت تلبسها. بشعة. البشعه؟ لا، شو قلت؟ البنت تلبسها. البنت تلبسها ربة. ربما لا، ربما. تراشي. تراشي. ال scarf. لا. البنطلون. ما راح اقول، ما دام انت كنتي لا، أنا لئيمه بقناتي، انا راح اكون لئيم بقناتك. انا ساعدتك كثير. ما ساعدتني. ترى شيء بنت تلبسها ويجوا زوج، يجوا من يعني من جهتين. Yes. مناقش. بالضبط، ايه. نقول لهم مناقش. مناقش. واه. ما مين؟ كلمة ثانية: جقارة. What? جقارة. جقارة؟ وشو جقارة؟ كلمة وش؟ شكارة. جقارة. What is جقارة؟ جقارة. Give me something. تردين جقارة؟ أكلة؟ لا. حاجة نشربوها؟ لا. حاجة شو نلبسوها؟ مو بعيد، مو بعيد عن الاكل والشرب. نمسحوا بيها؟ لا. نغسلوا بيها؟ لا. جقارة، شو هي جقارة هي؟ جقارة تحتاج النار على مستعملين جقارة. Wow، نار، جقارة، ما بعرف جقارة، استسلم. تولعيها بالنار. المارشميلو؟ لا، مارشميلو اصلا كلمة امريكية. اللي يطبخوا فيها. لا. موقع. جقارة هي السيجارة، بس حرف واحد تغيرينه تعرفين شنو الكلمة، okay؟ سيجارة، سيجارة، سيجارة. Okay، بخت. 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 هو البابور. لا، بخت. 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 اي. Bucket. لا، نقولوا هذا الانسان عنده بخت. مرض. لا. سمين. لا، شيء زين هو، مو مش من لفوسات، الغمازات. لا، الغمازه غمازه. اه، بخت. هذا عنده بخت، مثلا يقولوا هذا شلون نجح؟ عنده بخت. زهر. شو؟ Lucky. Lucky. Yes، بخت يعني الحظ. جاهزة؟ كابوي. كوبوي، كوبوي. هي جاي من كوبوي، بس مو كوبوي. لا لا لا، الاخر، القبعة. لا. مالتها، الحذاء. لا. الحديدة اللي في الحذاء. لا. يضرب بها الحصان. ما نستعملها بالعراق هاي الاشياء. عارف هي كلمة؟ كابوي. كابوي، ايه، هي من الكوبوي. هي حصان. لا، ما نستعمل حصن بالعراق. لا، هو شيء يعني شيء نستعمله كل يوم وله علاقة بال cowboys. هي حزمة بس الخنجر اللي نحطه هون. احنا ما عندنا خنجر ما عندكم بالعراق. خنجر. رشاشات بس. My God. لا، بس مو بعيد عن الحزام. مو بعيد عن الحزام، bracelet. لا، ال bracelet بعيد عن الحزام. Okay. شيء قريب عن الحزام. لا، اقرب عن الحزام. تريكو. لا، اقرب، شو اقرب شيء عن الحزام؟ اقرب. كرش. سروال. اي، سروال، بس شو نوع السروال؟ جلد. الكابوي شو كانوا يلبسون؟ جينز. جينز الكابوي. هذا كابوي، okay؟ لا تحاولون تفتهمون العراقيين، احنا كيفنا نقرر كلمات جديده، مثل ما انتم تقولون كتريسيطي، احنا نقول كابوي، okay؟ وش لك تريسيتي تريسيتي؟ تريسيتي، okay. هدوم. هدوم، ملابس. والله شلون عرفتي؟ Wow، good. هدوم يا جسم. اول كلمة عرفتيها. لا، عرفت اثنين. Okay، صرصري. صرصري هو عمل، صرصري عمل. هو بالضبط العكس. مو عمل؟ لا. صرصري. صرصري هو انسان صرصري يعني. يعني شيء يعمله الانسان صرصري وما يخدمش، حيطيس. اي، هاي ما اول بيعمل صفه. شيء. هاي اول صفه. صرصري والثانية؟ ويعسل غاشي. فضيع. اي، فضيان ويدور بنات. ايوه. اي، هذا الصرصري.